هاي، انا منى اشرف، والنهارده هنعمل مع بعض اكتر لوك طلب مني على القناه، وهو النو ميك اب لوك. النو ميك اب لوك هو ميك اب في ادوات بتتحط، بس مجملها بتخلي الوش ان هو يبان اكنه مش حاطه منتجات كتير، او اكني مش حاطه ميك اب قوي. طبعا اللوكات دي بتنفع المراهقين، وبتنفع نزول الجامعه، وبتنفع الشغل اليومي، بتنفع كل حاجه. فلو عجبكم الفكره وعايزين تتفرجوا على الفيديو، ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ويلا على الفيديو. غاسله وشي كويس جدا، هرطب وشي بالمرطب ده. هو ده مش مرطب، ده سيروم لسه جايباه من فينا. هو بس مشكلته ان انا ما بعرفش اعمل كده على وشي، يعني لازم احطه على ايدي او حاجه لانه بيوقع. بس هي يعني ضغطه واحده، بامب واحده بس بتعمل وشي كله. البتاع ده جايلي تقريبا امبارح ولا اول امبارح، حاجه كده يعني، لسه جاي. بس انا ليه حاسه انه فرق في وشي جدا، حاسه انه فارق جدا في وشي. معرفش، وشي حاسه ان هو مترطب حلو، ما نشفش خالص من ساعتها. يعني انا ما مش بحتاج اني كل شويه ارطبه. معرفش، انا عاجبني جدا يعني، وهفضل كده استخدمه شويه لحد ما الاحظ مثلا ان انا وشي فتح، ان انا كده. وحبيته كمان في الترطيب قبل الميك اب. هستخدم البورجوا هيلثي ميكس بي بي. ده كريم اساس بس خفيف شويه، في نسبه ترطيب كويسه، مش هحط منه كميه كبيره كده. بس انا ده جبته من جروب على الفيسبوك اسمه إليجانس باي عفاف. خليها اللي هو بس تدي وشي لون. الخطوة دي للبنات اللي بيبقى وشها ساعات بهتان، لكن لو قايمة من النوم وشك مش بهتان، اكتفي بس بالكونسيلر. النو ميك اب معناه ان احنا حتى لو وشنا فيه نمش عايزينه يبان، مش مشكلة. لو وشي فيه حبوب شكلها يبان برضو، مش مشكلة. هستخدم الكونسيلر ده من ميبيلين ايج ريواين درجة ميديوم. معلش انا بشيل السبونج بتاعته. هخفي بس الهالات من تحت عيني. انتوا لو واخدين بالكم انا وشي فيه سنة حمار كده دلوقتي بسبب الشتا، هي لسه باينة يعني. انا بس يعني لون وشي اتوحد كده شوية، بقى شكلي احلى. هستخدم التنت ده من او تو او، جايباه من بنت على الانستجرام اسمها هايدي رأفت. ده لونه خوخي كده، هحط منه بس كده كفايه. اتاكد ان تحت عيني مدموج كويس جدا، عشان انا بخطط من تحت عيني ومن هنا. وهاخد الباودر دي اسمها ايرسبان. البودرة مهمة جدا حتى لو انتي مش هتحطي ميك اب تقيل، بس على الاقل ان ما يبقاش وشك فيه حاجة كريمي، عشان وشك ما يلمش تراب من الجو وتلاقي وشك كلكع كده وبقى شكله مش حلو او مش نظيف. وانا بثبت البودرة، يعني بثبت بالبودرة بفرشة شكلها كده، عشان يتثبت باكتر شكل طبيعي في الدنيا، يعني ما يبقاش كمية فتبان ان انا اكن وشي عليه منتجات. لا، انا حاطه كل حاجه عندي، بس بكميه صغيره، فمش باينه ان هي طبقات. ممكن لو انتي عاجبك درجه الحمار او درجه التنت اللي في وشك تمام مكتفيه بيها، مش عاجباكي ممكن تستخدمي بلاشر يكون لونه بينك كده خفيف، وتحاولي ان انتي ما تكتريش منه خالص. انا هستخدم البلاشر ده من ريفوليوشن، درجه اسمها
روز كيس. احنا دلوقتي في الشتاء، والشتاء من الجفاف في ناس كتير عندها منطقة خدودها ومناخيرها بيحمروا، انا من الناس دي. هستخدم الماسكارا دي من فاتن، اكتر ماسكارا انا حبيتها السنة اللي فاتت. هجيب لون مشمشي، لون لحمي، يعني لون كده من الالوان بتاعه الجسم، مش حاجه بعيده عنها، يعني مش ازرق اخضر، الالوان دي. وبفرشه فلافي كده كبيره، وهمشيها على جفني كده، يعني هدمجها كده على جفني كله بشكل عشوائي كده، يعني مش متحدد. هستخدم الهايلايتر ده من فاتن. الهايلايتر ده خفيف، انا بس كل اللي انا عايزاه اني ما بينش وشي اكنه مات قوي، لا انا عايزه وشي يبان فيه لمعه صحيه. وممكن بقى نجيب اي روج لونه الالوان دي اللي هي قريبه جدا من الوان الشفايف، نقطتين كده. نعمل الحركه دي لدرجه ان لو في، يعني لو شفايفي مقشره تبان التقشيره دي، انا عايزاها تبان. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. ما تنسوش كمان ان انتوا تعملوا لي فولو على الانستجرام عشان هو ميت شويه اليومين دول. بحبكم قوي قوي قوي. صباح الخير.